السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساءكم بكل خير، ونعزي أنفسنا ونعزي قبيلة جهينة عامة ونعزي الساحة الشعرية بوفاة الشاعر الكبير بخيت بن مضحي السناني رحمه الله وأسكن فسيح جناته. بخيت السناني فقيده على الشعر وفقيده على الساحة الشعرية وفقيده على كل طيب، الله يرحمه ويسكنه الجنة. أقول يوم الخميس العلم جاني مفاجأة، يقو تأثير الخبر يوم جاني من قو تأثيره وقوته واصداه الحزن خيم بين حدبة المحاني. أسوأ خبر يا ليتنا ما سمعناه وفاة أبو نايف بخيته السناني، فقيدا اللي ساحة الشعر تنعات تبكي على فرقاه قاصي وداني. الشاعر اللي تفعل الطيب يمناه سمح القبال النادرة المرحباني، بعد رحل تبقى فعوله وذكراه هذا القدر والكل راحل وفاني. عساه للجنة بعد ضاف مولاه لعل من زاله نعيمة الجناني، والله يعوضنا بعد ما فقدناه فبناه يطلع مثله بخيت ثاني.